FM، الكلمة ليك. حركة النهضة تسال حاجة في التاريخ الاتحاد. 4 ديسمبر ما تنساش في محاولة ضرب الاتحاد مهما كان شكون، ولاك التقرير اللي معناها غاب وما شفناهش ما تنساش. تقول انت النهضة هي تحارب في الاتحاد عن طريق الحكومة ورئيس الحكومة مع بعضهم، مصالح مشتركة، مصالح مشتركة. النهضة اذا كانت تحب تحكم غدوه تعرف اللي ما تنجم تحكم الا ما تبرك الاتحاد. وهنا يجيك الحاجات الهامشيه نتاع برا. تو نحكيو على التعددية النقابيه، تو اختار لك باش تحكي على التعددية. Cap FM، الكلمة ليك.